السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم على تطوير تشانل. أنا وسام صالح، ماجستير إدارة الأعمال باللغة الفرنسية في مصر. أهلا وسهلا بحضراتكم. النهارده نتكلم عن موضوع مهم جدا وهو جنريشن زد. جنريشن زد يا جماعة هو مواليد من 1995 لغايه سنه 2010. وقد ايه الناس دي مهمين ماركتنج، وقد ايه ان احنا الفئه دي من الجمهور مهمه جدا بالنسبه لنا. هنتكلم النهارده عن مين هم جنريشن زد، ايه هي التغيرات اللي عملوها في الجيل ده، عملها في الماركتنج والتسويق وفي سوق العمل كمان في الشركات، ايه التغيرات اللي عملوها في عمليات البحث عن منتجات وعن عمليات الشراء بتاعتهم بتتم بطريقه مختلفه، ومين اللي بيأثر في قرارات الشراء بتاعتهم، وقد ايه حجم الجنريشن زد، وقد ايه الميزانيات بتاعتهم في شرائهم للمنتجات، وايه هي ميزاتهم وايه هي عيوبهم. ده اللي هنتعرف عليه النهارده في الفيديو، واتمنى ان حضراتكم تعملوا سبسكرايب لليوتيوب تشانل تطوير، ولايك للفيديو، وكومنت لو في حاجه من مشروعات حضرتك بتواجهها في مشاكل التسويق، احنا نقدر نساعد حضرتك في استهداف بعض العملاء او في البوزيشننج. هيبان لحضرتك دلوقتي في اللينك بعض الحاجات اللي ممكن تساعد حضرتك، اتمنى ان حضرتك تشوفها تاني، زي خطط العمل وازاي نكتبها، خطة التسويق وازاي نكتبها، والفيزابيليتي. اول نقطة هنتكلم عنها النهارده في جنريشن زد. جنريشن زد يا جماعة هو مواليد 1995 لغاية سنة 2010. بيسموا نفس الجيل ده غير اسم تاني غير جنريشن زد، الهاي جنريشن. بعد ما عرفنا قد ايه حجم جنريشن زد، حجم كبير في العالم كله، 2.5 مليار بني ادم ليهم اهتمامات في متطلبات في الشراء، بس طبيعه عمليه الشراء عندهم مختلفه جدا دلوقتي. الحاجه الثانيه التغيرات اللي الجيل ده حدثها، وقلنا تغيرات كبيره جدا. هنتكلم الاول في المميزات بتاعتهم والعيوب بتاعتهم. هنتكلم في ايه هي الحاجات اللي بتميز الجنريشن ده. اول حاجه اللي من مميزات الجنريشن ده او صفات الجنريشن ده، ان هم عندهم ابتكار وحماس وامل. فالناس دول عندهم قدره ورؤيه على تغيير العالم، وعندهم الامكانيات من ده. الناس دي اولا بتاخد اي قرار بيبقوا تكنولوجيكالي ديبندنت، او بيعتمدوا على التكنولوجيا في قراراتهم، مش زي الاجيال اللي قبل كده كان في بعضهم بيعتمد على الايموشن، بعضهم بيرتبط فكره ببعض الافكار القديمه اللي ممكن هي بتاثر على قراراته في الشراء. لكن لا، دولك بيعتمدوا على جوجل سيرش، ويخش يبحث عن المنتج في بدايه عمليه الشراء بتاعته، بيبدا ان هو بيبحث على جوجل سيرش، بعد كده بيروح على اليوتيوب يشوف اليوتيوبرز، فاليوتيوبرز هتاثر في قراراتهم في الشراء، وده اللي هنعرفه في الحلقه في الجزء الخاص بالناس الانفلونسر عليهم. بيشوف الريفيوهات والتقييمات، ويشوف الكومنتات اللي مكتوبه على نفس البرودكت واخد كام ستار من الفايف ستار، بيشوف تاريخ التقييم ده امتى. كل الحاجات دي بتخليه تكنولوجيكال ديبندنت، وبتخلي بنسبه 90% قراراتهم صح. فالناس دول في التوظيف وفي مجال التوظيف تقدر تعتمد عليهم، لانهم عندهم كرياتيفيتي وعندهم امل وعندهم حماس وعندهم كارج، عندهم شجاعه في اتخاذ القرارات. النقطة الثانية، الناس دول في الاديوكيشن موستلي، الجيل ده 90% منهم هايلي اديوكيتد، متعلمين كويس جدا. وده ليه؟ لان البيرنت جنريشن او الميلينيالز كانوا دايما بيهتموا بان هم يطوروا في اولادهم وانفست. الحاجات المهمة بالنسبة للجنريشن زد برضو ان هم بيفضلوا الكونفيدنس، اللي هو ديليفري ليس 1 اور، اللي هو الكونفيدنس اوفر براند. المايند سيت بتاعهم كونفيدنس اوفر براند. يعني لو انت مثلا هتوصل لهم الحاجه فيها ديليفري، لو في حاجه فيها مثلا ديجيتاليزيشن اسهل، يقدر يعمل تراكنج للاوردر، كل ما بتسهل عليه عمليه الدليفري والشيبمنت، فده بالنسبه له بيكون بريفيربل تشويس. صاحب شركه وحابب تعين حد، هتعين مين؟ انا اريكومند الجنريشن زد. جنريشن زد من الناس المميزين جدا، ناس التالنتد جدا، ناس تكنولوجيكالي ديبندنت، الناس اللي هم عندهم كرياتيفيتي وبيعتمدوا على الديجيتاليزيشن في قراراتهم، وبدات البيس اوف لايف او سرعه الحياه معاهم تزيد جدا. فالناس دول في بيئه العمل ناس كويسين جدا. لكن لو انت صاحب عمل لازم تبقى انت ماتشد مع اختياراتهم ورغباتهم. يعني هم مثلا على سبيل المثال بيبصوا للورك لايف بالانس اكتر من السالري. يعني انت لو حاولت تعمل له اتراكشن بالسالري، ممكن ما يبقاش ريسبونسيف ليك اكتر ما تقول له ان انا عندي الورك لايف بالانس. وده اللي خلى شركات كبيره زي جوجل وزي مايكروسوفت بتهتم بالورك لايف بالانس بتاع الموظفين دول، لانهم هايلي اديوكيتد وكارجس وناس ليهم في التيم ورك كويس جدا، لكن في نفس الوقت بيبصوا على الورك لايف بالانس. وزي ما قلنا ان هم دلوقتي في الولايات المتحده الامريكيه عملوا زي ايكونومي جديد، وده سموه اليويو ايكونومي. يويو ايكونومي اللي هو يو اونلي ليف وانس. اليويو ايكونومي ده بيمثل دخل كبير جدا في شركات الولايات المتحده الامريكيه، وكمان بالنسبه
بالنسبه للستارت اب بداوا كتير منهم يعملوا شركات ستارت اب، وللامانه هم عملوا نقله نوعيه في السوق. فاحنا بنشكر جنريشن زد وبندعوهم كمان ان هم يطوروا من نفسهم اكتر واكتر. النقطه الثالثه اللي حابب زي ما قلنا 45% منهم بيشتغلوا شغلانات تانية غير مرتبطة بالتعليم. يعني على سبيل المثال بنلاقي في بعض الوظائف اللي بدأت تظهر زي الاي كوميرس شيبرز، او زي الامازون سيلرز، او زي الناس اللي بتشتغل على اليوتيوب اليوتيوبرز. فالناس دي كلها مهمين جدا. هنلاقي برضو ليهم نقطة جدا بتأثر في قراراتهم، ان هم بيبدأوا العملية الشرائية بالبحث على جوجل. ثانيا الانفلونسر بتوعهم مش المغنيين والممثلين اللي كانوا زمان هم المؤثرين على الجيل ده، لا بدأوا يهتموا باليوتيوبرز. فالشركات الكبيره بدات دلوقتي تعرف قيمه اليوتيوبرز وبدات تنفست فيهم وبتعمل حاجه اسمها افيليت ماركتنج. فهنا بيتضح ان الدور بتاع الافيليت ماركتنج بيزيد يوم عن يوم، لان هم بيدوا كواد خصم، لان هم بيسمعوا اكتر لليوتيوبرز. الحاجه الثالثه والمهمه جدا الريفيوز، وهم دلوقتي بيعتمدوا على الاي كوميرس بشكل كبير. جنريشن زد من اكتر الجنريشنز اللي بتستخدم التكنولوجيا في مجالاتها وفي حياتها، عشان كده في الاي كوميرس دايما بيبصوا على الريفيوهات، بيبصوا على الكومنتات وعلى تاريخ الكومنتات. عشان كده انت لو صاحب بيزنس تهتم جدا بالريفيوز والكومنتس. القدره الشرائيه لجنريشن زد، القدره الشرائيه لجنريشن زد عاليه جدا. لك ان تتخيل ان سوق الولايات المتحده 40% منه بتمثل من مبيعاته من جنريشن زد. فعشان كده شركات كتير قوي بدات تستهدف الفئه دي. وبس الفئه دي ليها بعض الصفات اللي بتخليك انت كماركتير لازم تفهم احتياجاتهم عشان تقولها. اول حاجه ان الناس دي ما بتاخدش وقت كتير في ان هي تشوف اعلانك، فهو عايزين اعلان مدته دقيقتين او دقيقه بالكتير او 30 ثانيه. وده اللي خلى التيك توك ينجح عن بعض البلاتفورمز او السوشيال بلاتفورمز الثانيه زي فيسبوك. هنلاقي ان الناس دي اول ما نزل التيك توك كان بيتكلم في معلومه في دقيقه او معلومه في 3 دقائق، والناس دي فعلا بدات تعمل كده. النقطه الثانيه اهتماماتهم مختلفه، بيحبوا الموسيقى العاليه، بيحبوا البوب ميوزك، بيحبوا الحركات، الممثلين بتأدي اداء عالي، الحماس والكارج في التصرفات. وده اللي بنفسر ان بعض الممثلين زي محمد رمضان هو النمبر 1 بالنسبه لهم، وبيحبوا يسمعوا اغانيه، اغانيه حتى بتحقق بال10 مليون مشاهده و20 مليون مشاهده. فده مهم جدا ان احنا نفهم المايند سيت بتاع الجنريشن زد. زي ما قلنا عيوب الجنريشن زد هو اول حاجه ان هم مش بيحافظوا على الخصوصيه بتاع بيوتهم. زي ما قلنا دلوقتي بنلاقي كتير من اليوتيوبرز حياتهم الخاصه بتبقى اونلاين والناس كلها شايفاها. النقطه الثانيه انهم بيزهقوا بسرعه وخلقهم ضيق جدا، فانت بتحرص عليها ان كماركتير او كحد بيعمل ادفرتايزنج ليهم ان اعلاناتهم تكون زي التيك توك كده، معلومه في اقل من 3 دقائق او في اقل من دقيقتين، وتكون المسج كليرلي قوي وتكون واضحه جدا بالنسبه لهم عشان يعرفوا يعملوا الكول تو اكشنز او يعملوا الاكشن المطلوب منهم. اخر حاجه ان هم اشخاص مش ودودين مع الجنريشنز الثانيه اللي اكبر منهم بكتير. يعني ده صعب تلاقي ان حد في الجنريشن زد يحاول يطول باله شويه مع حد من الجنريشن اللي اكبر منه. اخر حاجه الاستقلاليه الزايده، وبنشوف دلوقتي حتى في مجتمعاتنا العربيه بنات كتير بتبدا تستقل بحياتها بعد ما بتبقى تيك توكرز او بعد ما تبقى يوتيوبرز او بتشتغل فريلانسر. اخر حاجه خالص ان هم بيعتبروا العالم الافتراضي هو امتداد للعالم الواقعي. يعني مش كل حاجه في العالم الافتراضي هي زيها زي العالم الواقعي. كده النهارده نتمنى نكون غطينا معظم الحاجات واتكلمنا عن حجم الجنريشن اكس والقدره الشرائيه الجنريشن زد وحجم القدره الشرائيه بتاعتهم، وهي مميزاتهم وهي عيوبهم، وهل لو انت في الشركه تقدر تعينهم ولا لا. واتمنى اكون افدتكم بفيديوهاتي، واتمنى اللايك وسبسكرايب للفيديو على الفيسبوك عشان ده بيشجعنا ان احنا نعمل فيديوهات تانية، وعلى اليوتيوب سبسكرايب في قناه تطوير تشانل. هل تحبوا ان نخش في كورسات جوجل وندي بريفز بسيطه بمترجمه باللغه العربيه لكورسات جوجل؟ لو مهتمين بكورسات جوجل اكتبوا لنا في التعليقات يس. شكرا لحضرتك.